نقسمو 50 غرام على 43، تخرج لنا واحد 110. déjà فيها 5.5 مليغرام في ال un litre تاع صوديوم. السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم رانا le 6 فيفري، بقالي exactement 15 jours على la compétition championnat d'Algérie men's physique. عندي واحد 3 mois ولا اكثر، عندي presque 4 mois وانا préparer لها. كنت حاب نبدا لكم la préparation من ال début، mais الظروف الله غالب ما سمحتليش. donc 15 jours الاخرى هذه راح نسيي ن partager معكم كلش، ن partager معكم الماكلة تاعي، ال préparation، كلش. نمد لكم des petits briefings على les macros، les calories اللي ندخل فيهم le corps تاعي. Bon، la préparation تاعي كانت في ال début كنت ندير 260 غرام تاع بروتين، وكنت ندير واحد 60 70 غرام تاع lipides. كنت نطلع شوية في les glucides. في ال début كنت ندير حتى 280 غرام تاع glucides في النهار، وبالوقت هكذا بديت نقص في les glucides بشوي بشوي. اليوم كيما اليوم راني 110 غرام تاع glucides، وراح نزيد نقص ان شاء الله le taux تاع ال glucides في الايامات الجايين. ما عنديش un coach، coacher روحي بروحي. J'ai déjà fait deux compétitions من قبل اللي درت فيهم بزاف الغلطات واستفدت منهم. Compétition الاولى تاعي في 2017 men's physique، يعني championnat d'Algérie، classé مع top 6، درت فيها بزاف الغلطات. En tout cas deuxième كنت éliminé، درت فيها حوايج كارثة. كنت حاب نسيي في روحي، mais normal jamais خسارة jamais تكون، parce que كل حاجة في حياتنا راهي في الفايدة. هذه expérience رانا نستفادو منها، وهاد المرة ان شاء الله راح ندير le possible تاعي باش منزيدش نعاود الغلطات اللي درتهم. وهذه هي. Donc les macros، كيما قلت لكم راني ندير 260 غرام تاع بروتين ما تبدلش. Les lipides دوكا نقصت، راني في واحد 40 غرام تاع lipides، و les glucides، les carbs راني داير واحد 110 غرام تاع glucides. الملح ما حبستش الملح، toujours راني انا utiliser في ال sea salt، ملح البحر. في chaque repas تاعي ندير الملح، parce que الملح هو اللي يخلي les glucides يدخل في les intestins، هو اللي يخلي الامتصاص تاع ال glucides. بلا ملح حاجة ما تصرا. Donc اللي نقص الملح ولا حبس الملح كيما كنت ندير من قبل، كنت vraiment غلط، وشفت résultat énorme كي ما حبستش الملح. Donc هذه هي. الماء راني نشرب بزاف، راني نولف le corps تاعي ي accepter الماء باش يدخلو بزاف باش يخرج بزاف. Donc كل ما تدخل الماء كل ما يفهم le corps تاعك، يفهم باللي ما يحتاجش باش يخزن. Donc راني مولف له باللي نشرب بزاف باش يخرج بزاف، باش ان شاء الله في الايامات الاخرين كي نحبس الماء ما يكونش la réaction تاعو ما تكفيش باش يخزن. Donc هذه هي. Le repas تاعي داير 4 repas principaux، داير وحده directement كي نوض، وداير على 11 وعلى 12 وعلى الساعتين، وداير على 8:30. Donc هذا هما، داير 4 repas principaux، داير 3 ولا 4 snacks اللي فيهم les shakers تاعي تاع ال whey protein، اللي فيهم les BCAA، les compléments alimentaires et tout. Donc هذه هي. نوض الصباح نخدم، خلص الخدمة 4:30، je me prépare نروح directement la salle. Des fois ندير cardio matinée صباح à jeun. بعد نروح نخدم، بعد نروح la salle، vu que la morphologie تاعي انا ectomorphe، donc نخسر بزاف ال poids ثم، donc ما نوتيليزيش بزاف le cardio à jeun، j'ai pas besoin باش ناكسيليري métabolisme تاعي parce que هو déjà accéléré. هذه هي grosso modo. ندير نونطريني chaque jour، نخدم PPL، push pull legs، PPL en deux fois، push pull legs، نخدم abdos، push pull legs. في la fin تاع chaque séance ندير ال cardio، كنت ندير 20 minutes après chaque séance، و بشوي بديت كل ما قربت la compétition كثر، كل ما زدت في l'intensité تاع ال cardio تاع l'entraînement تاعي. Parmi les fautes اللي كنت ندير فيهم من قبل، كنت نبدا la préparation تاعي 4 mois à l'avance، نبداها نقتل روحي، من بعد كي تلحق la compétition نلقى روحي c'est bon، نلقى روحي fatigué، ما نقدرش نمد بزاف، ما نقدرش نكون les entraînements تاعي يوليو فاشلين. Donc هذه غلطات كنت نديرهم. هاد المرة بديت بالعقل، بديت doucement doucement doucement، دوك راني نحس روحي ça va، نقدر نونطريني intense. بالعكس، دوك ال cardio تاعي راني ندير 45 minutes après chaque séance، وهذه هي. Donc ندير une fois sauna par semaine. اليوم toujours le 6 فيفري، عندي push day، نخدم 4 exercices pectoraux، 3 exercices épaules et 2 exercices triceps. راني مبازي بزاف على partie antérieure هذه، le haut de pec وفي l'avant تاع les épaules، parce que هما la partie la plus faible عندي. Donc هذه، دوك نكمل la séance، نروح ندير 40 minutes cardio. Bon، اليوم رانا le 7 فيفري، راني رايح للعاصمة، عندي préparer من دوك باش نشري باش نحتاج في la compétition، soit short soit بزاف حوايج نشريهم. Donc لازم ما نخليش la dernière minute نبدا نشري كيما المره اللي فاتت. يلعب على le stress، يلعب على ال moral، التعب، يلعب بزاف حوايج. Donc بريباريت le repas تاعي، voilà، هادو هما les repas اللي c'est des repas pour 2 jours. عندنا toujours عندنا 150 غرام تاع روز، 150، 150، 150 غرام، 200 غرام اسكالوب، 200 غرام، 200 غرام، 200 غرام، 200 غرام. هذا les œufs نحكهم اليوم، و bien sûr les compléments تاعي تاع يومين، les pre-workout، beurre de cacahuète، زيت زيتون، هذا زيت زيتون ماشي vitamine C، et sea salt، ملح البحر، و bien sûr la whey. Donc هذه هي. الصالح راه داير لنا هذا بالنفسي la ceinture. راهي 2h30، وقت repas تاعي. شاورما شاورما شاورما. L'équipe، وصلنا la salle، راح ندير séance تاع اليوم، pull day. هيا تبعوني. درت ال premier exercice bi-sept، درت la barre fixe مع pull-over، 3 séries de 10 10، و deuxième exercice درت rowing avec barre، درت 4 séries، راح نزيد 5. دوك. Alors نزيدوها في la salle. La motivation تكون ناقصه، لازم تونتوري روحكم ب des gens positifs كيما le champion تاعنا راهو grand champion. كيف ما كنا نجيب اليوم فيها، الله يبارك، ربي يرحمه. اليوم راني مع 60 Second Boost. Desert Champion. Les boosters, les sources تاع la motivation. Hey, what's up guys? معنا او الذي معنا message او يبعث لي message. هذاك. هذا vegan هذاك. لا لا، ماشي هذا، هذاك vegan. ودي vegan dude. صدقني راسي طير. بخير l'équipe، اليوم رانا le 8 فيفري في Alger في العاصمة، راني مروح. اليوم في الليل عندي cardio، عندي les abdos، عندي السونا. الحمد لله بقاو 14 jours la compétition. راني حاس روحي prêt، حاس روحي واجد. C'est l'essentiel parce que كي تشوف روحك ماكش واجد تبدا تحب تسيي، تحب تبدل، وهذه هي الغلطة الكبيرة. الغلطة الكبيرة اللي ديرها قبل في les 2 semaines الاخرين تاع la compétition هي تحب تبدل، تحب تزيد تامليوري روحك، و c'est impossible. Il faut jamais تبدل le régime اللي كنت دير فيه. خرج عليك le régime هذاك، خرج عليك le style de vie هذاك، ما تبدلوش، خليه le même. Essaye toujours ما تشوكيش le corps تاعك حتى le dernier jour. شريت لاله خديجة فيها 5.5 مليغرام في ال un litre تاع صوديوم، وشريت بسباسة اللي فيها، وين راكي يا بسباسة؟ فيها 5 مليغرام في ال un litre تاع صوديوم. نوتيليزي واحدة منهم، soit لاله خديجة soit بسباسة. في النهار الاخر تاع ال week، يعني البوديوم بنهار.